السلام عليكم ورحمة الله. قناة كاتي وبيك والمطبخ ترحب بكم من جديد في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله نقدم لكم واحد لاطارت بالمراحل ديالها وبالخدمة ديالها والفينيسيون ديالها. تابعونا إلى آخر الفيديو، كنتمنى يروق لكم الفيديو وديروه في البيوت ديالكم والصحة والراحة. هنا كما تتشوفوا الجينواز ديالنا كلشي تعرف يصاوب الجينواز، واللي ما تعرفش راه طلع الفيديوهات. هنا سقيناها بالسيرو اللي فيه كاس ديال الماء ونص كاس ديال سنيده وبعض قطرات ديال الحامض، وسقيناها مزيان حتى تتشرب، ومن بعد غادي نرجعوا لكم للمراحل الاخرى. كما تشوفوا فوق الجينواز درت واحد الطبقه مقرمشه اللي هي عباره عن لوز مرمش وكنافه وبعض واحد شويه ديال الشوكولاط. ما كثرتش هنا الشوكولاط. هانتوما كما تشوفوا هذه طبقه مقرمشه. بالنسبه لاكريم انجليز فواحد الكاسرول تنوضعوه فوق النار وكنديروا نصف لتر ديال الحليب 200 غرام ديال لاكريم فريش، وكنديروا نوضعوها فوق النار. البوطه ما تكونش مجهده وما نسخنوش هادشي بزاف، يكون يسخن شويه. وفي واحد الاناء اخر كناخذوا واحد 4 ديال صفر البيض مع ساشيه ديال الفاني و50 غرام ديال السكر سنيده ومع القابون تكون عامره مزيان ديال النشا اي المايزينا. كنخلطوا الكل مزيان ثم نزيل الكاسرول اللي خلينا فوق النار ونضيفوا ليه هاد المكونات اللي قلت لكم ونخلطوا مزيان. من بعد تنرجعوا الكاسرول فوق النار، ما نخليوش حتى يولي بحال كريم باتيسير. هذا راه كريم انجليز. نحيدوا الكاسرول من فوق النار ونضيفوا ليه 4 الاوراق ديال الجيلاتين اللي وضعناهم من قبل في الماء باش يترخاو، وفي الماء عصرناهم وضفنا الكريم صافي. كما قلت لكم نحيدوه من فوق النار ونضيفوا ليه 4 الاوراق ديال الجيلاتين اللي وضعناهم من قبل في الماء، خرجناهم من الماء وعصرناهم مزيان وضفناهم لهاد لاكريم. نخلطوا جيدا مزيان ونقسموه لقسمين. نشدوا القسم الاول نديروا فيه الشوكولاته البيضاء اللي تكون من نوع جيده 125 غرام، والقسم الثاني نديروا فيه الشوكولاته السوداء اللي حتى هي فيها 125 غرام. غادي نوجدوا هذا الشيء ونتلاقاو من بعد. كما تشوفوا لا كريم ديالنا خدينا لا كريم فريش اللي هي 600 غرام وطلعناها ميمونتي، ما طلعناهاش كامله، طلعناها ميمونتي. غنقسموها على جوج. النصف الاول غنديروه على الكريمه ديالنا اللي درنا فيها الشوكولاته البيضاء، والنصف الثاني غنديروه في الكريمه ديالنا اللي درنا فيه الشوكولاته السوداء. دابا ندخلوا باش نبداو لاطار ديالنا. كما تشوفوا احنا ضفنا النصف ديال الكريمه ديالنا الكريمه الاولى اللي فيها الشوكولاته السوداء، ونخلطوا مزيان حتى تينسجم لنا الخليط. انتم كما تشوفوا اللون كيفاش ولا. دابا غندوزو للجزء الثاني، النصف الاخر غنضيفوا عليه الكريمه اللي فيها الشوكولاته البيضاء ونبداو نخلطوا حتى تينسجم لينا ثاني الخليط. لي موس ديالنا بجوج هما موجودين كما تشوفوا، ها هي لاموس البيضاء وهذه لاموس اللي كنا درنا فيها الشوكولاته الاسود. هنا كما تشوفوا سرحت ديك الكريمه ديالنا اللي بالشوكولاته السوداء، سرحتها مزيان. غندخل المول ديالي الثلاجه كونجيلاتور ولا الفريغو ديال الثلاجه حتى تتشد راسها مزيان، ونخرجها باش نزيد عليها لاموس ديالنا الثانيه. كما تشوفوا من بعد ما الكريم السوداء شدات ليا راسها، دابا ضفت ليها من فوقها الكريم البيضاء حتى هي غادي نسرحوها مزيان ونقادوها وندخلوها حتى هي الكونجيلاتور ولا الكونجيلاتور ديال الثلاجه.
هذا هو الكلاصاج اللي غنديرو ان شاء الله فوق لاطار ديالنا. فيه كاس لاروب ديال الماء، كاس لاروب ديال سنيده، 4 كاس ديال الزيت، وفيه معلقه بومبي ديال الكاكاو. تنديروهم فوق النار كيغلاو مزيان ويقوا يغلاو حتى تيغلى مزيان وتنسجم لينا ويذوب السكر مزيان وتنسجم لينا العناصر. كنحيدوهم فوق النار وكنزيدو عليه 2 وريقات ديال الجيلاتين اللي رطبنا في الماء، و4 المعالق ديال و4 المرسوات ديال الشوكولات، ونخلطو مزيان حتى تينسجموا لنا العناصر، ونصفيوهم ونخليوه حتى تيبرد باش نوضعوه فوق لاطار ديالنا. دابا غنكوبو الكلاصاج ديالنا فوق لاطارت وغادي نسرحوه مزيان وما ندخلوهش مباشره للكونجيلاتور، نخليو لاطار الكلاصاج حتى تيبرد برا عاد ندخلوه، لان راه واخا هكاك وضعناه باقي سخون شويه. الشكل النهائي ديال لاطار ديالنا هو هذا كما تشوفوا. كنتمنى تعجبكم وتروق لكم وتجربوها في البويت ديالكم وبالصحه والراحه.